قالت لي علاش شيماء انت عندك ناس بزاف، يعني علاش ما ديريش واحد المرة انت تمتع، يعني تخرجيهم من داك العالم ديال المسابقات والجولات. حتى انا راه كيعجبني نهضر معاكم ونقدم نصائح، لا قدرت ننصح شي واحد راه كنقدم نصيحة. قلت علاش ما نديرش هذاك الفكرة، انا غير اقترحت عليكم ديال البرنامج انا مرة في السيمانة طلعونا ناس بحال هكا، وكنا قلنا لي سميه وهذا مشات دارتو. يا ربي واخا تبغي تكوني انا راه ما غاداش تكوني انا، انا هون انت لساتك ورا، خاصك واحد 5 سنين ان شاء الله تجمعي باش يلا توصلي واحد شوية داكشي اللي وصلت ليه. لا مجال للمقارنه، باش تعرفوا اي حاجة كنقولها كنمشيو نسرقوها. المشكلة انا مبلوكياهم، ما نعرف اصلا هي ما عرفتوهاش اذا راها ما معروفاش اصلا. المهم ما علينا، ما كنبغيش نهضر على بحال داك الانواع نجبدهم في ال live ديالي. المهم انا بالضحك قلت لكم بغيت ندير واحد البرنامج نبقاو نطلعوا البنات ونديروا نصائح بحال هكا ونبقى نهضر معاكم ونتقرب من بزاف ديال المتابعين. كاينين بزاف الناس اللي باغيين يطلعوا ال compte ديالهم ولا à part هادشي كيبغيو يضحكوا ونطلعوا نضحكوا، وكيجي بحال هكا شي بنت تقول لنا شي حاجة شي قصة ديالها ناخذوها حنا للعبره نستافدوا منها. علاش لا؟ انا قلت غادا نديرها مرة في السيمانة بحال يوسف مرحبا بك، قلت مرة في السيمانة ان شاء الله غنديرو نطلع ناس قصات بحال هكا، شي واحد اللي بغى يعاود لينا شي قصة ولا شي حاجة للعبره طرات ليه بحال هكا. راه كاينين بزاف د الحوايج بحال هكا. المهم راكم عرفتوني. شكرا لك اخويا العزيز، شكرا شكرا، الله يسهل عليك يا ربي. الله يسهل عليك 48، الله يسهل عليك، الله يجازيك بالخير يا ربي، امين. المعروف لا يعرف كيف كيقولوا لنا. شيماء شنو الخبر؟ الخبر انني غادا نتحول من الدار، داكشي علاش غادا نخوي الدار غدا ان شاء الله. هذا علاش وبقات فيا الدار توحش، ولفناها ولفناها وولفتوها، فهمت هادشي علاش. بزاف سولوني عرفتي بزاف ديال المشاريع وداكشي كيقولوا لي شيماء اش من بلاصة ساكنة والدار عجبتنا بزاف، لا بغينا نجيو الامارات بحال هكا، ولكن عندي غالية شوية، هذاك الشيء علاش جاتني غالية وخرج. هذا هو المعقول. يا ربي السلام، اي حاجة قلتها ولا اي حاجة درتها انسان كيبغي، راه ماشي الانسان الناس راه بلداء ولا ما عارفينش ولا ما كيشوفوش ولا راه ما عارفين. جاهم ما يوصلون بنات الاصل راه محكوكات ومكرومات بنات الاصل. كانت عندنا تابعة ولا عندنا جوج توابع، لو عندنا جوج حلمة بيا انا فاش كنت صغيرة، حلمة راجل ومرأة تابعيني، حلمة هذه قالت لي ماما هادوك راه اما شي قافلة شي هادي صغيرة، انا حلمة بها راجل ومرأة كحلين مزنفرين تابعيني في الحياة ديالي. وقلت ربنا غادي نطفروا راجل ومرأة، قلت واقيلا داك الراجل غادي يكون غالي حاسدك، شي واحد حاسدك، والمرأة تانية غتكون شي وحدة غير منك، شي جنية غير منك، كنستمر السن باغا توصلك وما قاداش. صافي تتم كتزيدو في تشعلوني ما طاري والو يا ستاكا، وري في حتى كيدير نمشي نناظور، بقيت غادا نجي نناظور. كنت في الصيف كنت كنفكر قلت نمشي نناظر في الصيف، ولكن ما نقدرش نجي. ريفي شكرا بزاف والله، الله يكبر بيك، وتحية الناس الريف ريافه، وتحية الناس الناظور. كي خلات هذيك مريم حسين ولا سميتها، كنموت على الريافه. المهم كنا بغينا نمشيو للناظور. ويلي شنو هذا الفرصة بحال هذيك تجي مرة واحدة، خلي الوقت ديالك يكون هو دابا. صيفط لي رقم الواتساب غادي نتواصل معاك باش نشرح لك كل شيء. Oh my god. Oh my god. جاتني واحد الرسالة شحال من كنتسنى فيها. المهم غادا نمشي نجاوب في الايميلات ديالي، وغادا نقول لكم شوفوا شحال ديال الحوايج والشرويط روينه ورايا. اشنو واحد خايتي ما كنحملهاش. عرفتي تنتي لكا ديال البشر. هادشي راه فينا يصطلق. راه كانت ماما كتشري بيجامه وكتخرج للدوار الغد اللي كتلقاي واحد الوحدة، واحد المحسوده، واحد الجنيه، واحد الكحله، ما خلاتش فينا الله ياخذ فيها الحق. الغد اللي كتلقايها لابسه، مشات ماما عند هاد الخياط تفصل الجلابه، حتى هي كتمشي تابعه. انا كتابعه الكحله. هادشي راه فينا، عندنا التابعة ومتبوعين، راه من الصغير فينا حتى الكبير فينا. يلا غادي تبان هادشي، راه التابعة تابعانا mais والله القاسم اللي درناها مشيو ديروها، وجيرناها بالبيض الطمنه الغد ليه جيرو. واقسم بالله كنا نصبنوا اليوم غنسمعونا مخدمين الماكينة يمشيو يخدموها، نفضنا وسسنا وخرجنا السدادر، بغانا نقض الغموليه، نحيدوها الغموليه، كيتبعونا يمشيو تما يخرجوا السدادر وخرجوا طلامطهم وبداو يشيتفوا على الحصير. يا لطيف. اللي درناها كيمشيو يديروها. مشينا درنا صنادق، 4 صنادق ديال واحد بصله، واحد مطيشه، واحد خايز، وواحد لفت، وش كيلو بنان حطيناها من جهة الشانطي، درنا عشا وبغينا نبيعو، مشاو تما داروها. اللي درناها كيمشيو يديروها. يا لطيف. يا اقسم بالله كنت صغيرة كنقرا في السادس وكنت كنبيع وكنشري. دوازت الحرفة انايا. دوزنا الحرفة صغيرة. نعاود لكم، كان جا واحد البناي، كانوا حدانا البناي يبنيو في الديون، جا هو يقول لي كان ديما مساكن عندهم الحريره في رمضان، نعمروا لهم سطايلات وداكشي اللي مطيبين منه، قسم الله كنعطيو منهم. وكان كيجي عندنا ديما ويجي السيدة. نعاود لكم، انا كنت نقرا في السادس ديك الساعة، ويقول ماما هاد الدريه عندك شطيريه بغيت نزوجها لولدي، راه هو تا هو قدها، قال لها كيقرا في السادس. فو ولا ايه فو امك انا صغيرة كنت صغيرة انا فهمتي. كتشوفي شي عرس ولا عروسه، كنت كنخاف انا في الصغر نشوف عروسه وغاديين بيا وهذا، وكنبدا نبكي، ما بغيت انا، ما فهمتي، كتجيني بحال حشومه، بحال غتسكني مع راجل وبوحدك وانتي وياه، ما عرفت، كتشدني واحد الخلعة وانا ما نقدرش، حشومه اويل، مرا وراجل بوحدهم الدار، حشومه العيوبيه. عندي هاد الفكرة في المخ ديالي، خاصني نغسلو، خاصني نولي متفتحه، open mind، open mind. المهم قال لهم، قالت لي ماما واخ سير حنين، سير سبعة في معيار. من تما ما بقاوش جا عندنا ال client. اويلي حي السيد غالغول هكا مكشافني، حبض عليا، قال لها الدريه عندك زمعة راه شاطرة، قال لها بغيت نعطيها الدريه عندي، اقسم بالله ما نكذب عليكم، قال لها خليها تسنى تتكبر، وقال كان طامع علينا في ديك جوج صنادق ديال البصله وفطاطا، ديك القصب، العشه ديال القصب اللي كنا دايرين على الشانطي. يا ربي والله لا بغا يطمع السيد. هذه كنت كنقرا في السادس، مك جاوني في الباك. في الباك جاني واحد من واحد الدولة، المهم انا ما نقبل ما نتزوج بحتى شي واحد من دولة اخرى الا انه كان مغربي، الا انه كان مغربي. وواحد ثاني الا انه كان في اوروبا، ولكن ما يكونش اوروبي، يكون مغربي عايش في اوروبا، حتى تكون عنده مغربي 100%، ويكون عنده حتى التفكير ديالو تاع اوروبا. هادو هما الدول اللي باغا انا نتزوج منهم ان شاء الله. هذه كنقولها يعني كفكرة عندي، بلا ما تخافوا، بلا ما تخافوا، بلا ما تدهشوا. Right my friend، انا كاين غير مغربي والله القسم، مغربي مغربي. كنقرا اناني. امي ربي تريات وحليلي وحليلي امك. واقيلا غادي نسافرو. لا لا ماشي ديال لبنان، لبنان مشينا لهداك العام. ربي واقيلا الدريات بالي غادي نمشيو نسافرو. ما نقولش ولا اني واقيلا عندنا تسافير. يوسف قال لنا اجيو لامريكا. واش كاع اشنو غنجيو نديرو في امريكا؟ ويوسف اشنو غادي نمشيو نديرو في امريكا؟ الا غادي نمشيو المهم واحد مصحة داكشي ديال خروط وزروطة، حنا بدينا كنخربطة. اشنو غادي نجي ندير في امريكا؟ امريكا راه من هنا الامارات تكون عندك غير الاقامة وتكون عندك غير الخلصة وداكشي وتقدر تمشي تدفع. تريات هربي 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 هربي. واقيلا غادي نرجعو لكوريا. واقيلا غادي نرجعو لكوريا. ربي داكشي ديال داكشي. إجراءات تصحيح الرؤية. عندي نقشوف والجراحات التجميلية مثل العيوب أويلي والأنف. هذه خاصني في الحياة ديالي. أو إجراءات علاجات الأمراض الجلدية. علاجات الأمراض الجلدية. دريات جلدي كامل خاص التحميمة، ماشي التحميمة، التحميمة ما بقاش كتقضي ليا في الجلدة ديالي، خاص لا التبريمة لا صابون البلدي لا كلشي. كندير دابا غير الصابونه ديال الطاوس هي اللي كنديرها في بلاص bain douche. غير كنخرج من تما كنجي نلبس نغلبس حوايجي، ما كتبقى لا ريحه لا والو، بحال لطميني بالصابون البلدي. غادي نمشيو نديرو البقع السوداء الداكنة اللي في الظهر ديالي. هاد الشيء، هاد الطلاميط هذا وهاد الشو، شوفوا الكحوليه، هذا راه بحال اش كيقولوا لي، الكلف ولا فيا الكلف. شوف غادي نمشيو نديرو، يديروا لينا شابان، يغسلوا لينا وجهنا، يديروا لينا ترطيب وماساج ان شاء الله. يلا سيروا دابا خنمشي نجاوب على الايميلات. يلا كنت ندخل نقراهم. المهم انا غادا نخليكم. هادي خليوها بيناتنا، نشدو الطيارة مامي، هادي ما يقدروش يقلدونا فيها. اويلي عليهم يقلدونا بحياة عليهم تمشي لكوريا. عرفتي امك راه كيعطيوك ورقه فاش الدخلة صفرا فيها الانجليزية والكوريه، خش خش خش. ربي انا كيسلكت وكيمشيت اللغة ما عديش، ولكن دافعه السنطيحه. ربي دويت مع البوليس ديال كوريا، دخلوني لواحد بحال المخفر صغير وهضرت الانجليزية ديالي كاملة طلقتها لهم. ما قال لي how many، how much. ربي شنو اللي قال لي how much؟ زعما وداي غادا تجلسي. قلت لي how many long، long هو طويل ماشي طويل، ربي الوقت طول، طول هو الطول long. وانا نقول لي قلت لي I speak Arabic and French and English. انا قلت حبني how long to speak، وانا راه لا فرنسي لا دارجه لا عربية لا English، English ما فهمتش. وليت كندير هكا ما عنديش connexion. ربي راني c'est vrai، c'est vrai، راه ماشي تجي تدخلي لكوريا. صافي تنسالي ونكتب ليهم ايميل. والله تدافع الجبهة، راه قلتها لكم. اللي سولني كنقول ليه yes هكا. شوفي انا نعطيكم نصيحة لوجه الله، تخافي ولا تكوني في شي ما يحط ما هواش والناس الكبار هكا. وجه القطة خرجي وجه القطة، ترى عندك وجه اللفعه، ولكن وجه اللفعه حدا حومتكم ودواركم وفي خيمتك. وجه اللفعه خليه في خيمتكم، تكوني خارجه هكا. yes هكا امك تعلمي وتدربي. كندير هكا yes. اللي قالوها ليا ما كنفهمش، كيعطيني جملة كنقول ليه yes باش yes كنفرزكو، ماشي نقول ليه no. لا قلت ليه no غادي يعطيني سؤال اخر ما غاديش نفهم. اللهم كنقول ليه yes. اللي قال يقدر يقول لي تيراج، نقول ليه yes انا ما فهمتش. بحال واحد مشى لقى الانشاء، عرفتو هذاك اللي مشى لقى الانشاء ديال الفرنساوي اللي قالت لهم الاستاذة نقلوا من واحد الدريه قالت لهم عاودوا لينا على شي حاجة في الحياة ديالكم، هي عاودت على اول مرة صامت فيها او بلغت فيها ومشى كتب الانشاء ديال الدريه. بحال هكاك هكا امك لطيفة، كوني cute وهكا غا cute، غا cute وبريئه، وما عزيز عليهم تكوني cute وبريئه هك وابتسامه خفيفة. اما ديك قوة الشخصية وديك ايديك وراك وعينيك خارجين وحجبانك طالعين مالك سير ديري جلسه تصوير؟ لا لا ما بغوش هكا العفرانه وداك الشيء. cute cute، كونوا cute هكا، ما كنخرجش من الناس سالمه. خرجت منها دات سافرة زوينة الصراحة، مشيت للشينوا تاني توضرت. والله تتوضرت في الشينوا. ويلي دخلت الشينوا عطاوني ورقة قال لك تاهي تعمرها بالفرنسا بالانجليزية والشينويه ما فهمتهاش، والبوليسيه قلت لها help me، can you help me، وما عنديش connexion. ندير Google Traduction باش ندير داكشي، حيت باش كتدخلي لاي بلاد خاصك تحطي ليهم كاع داكشي ديالك والدار اللي غادا تكوني فيها ورقم الدار ورقم شكون ولا تكوني عنده وغادا ديري سميتو واش عندك شي مرض داكشي بزاف كيديروا كاع التحريات. ناري الصقعه ما عمرتها مسلكت، وجيت الامارات صافي بعطوطي خرج لي. قلت عمرني، وعدت نفسي قلت عمرني نمشي، ولكن دابا نفكروا ان شاء الله البنات واش نمشي ولا لا. ولكن انا كان عاجبني الحال نمشي ليها في شهر 11، شهر 11 ولا شهر 12. قالوا لي البنات راه زوينة. اش كنت باغا ندير؟ والله كنت باغا ندير لايزر لوجهي المخرج المثقوب، بغيت ندير ليه غير الليزر. كنت بغيت ماشي الليزر هو ديال الحبوب كيدير بش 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 بش، كتولي عندك طبقه زجاجيه، وكيديروا لك الكولاجين. الكولاجين كيديروه لك مع العروقه ديالك. هو ال vitamin C. كتبغي ندير لهم الزرع، حيت فاش مشيت لواحد المصحه هنا في الامارات قال لي خاصك ديري ليهم يتكيو كيديروا لك السيروم، يدوزوا لك الفيتامينات، ما تشربيش الادويه. هذه هي اللي كنت باغا ندير. يوسف شكرا. والحبوب، الحبوب عندي حبوب مثقبه ونايضه ليا في الحصيده انا الله انا في قافلتي في ظهري، كل هذاك الشيء مخرق داير هكا كروي، داكشي كروي الشكل ومقعر ودير ليا اسوداد، دار ليا حاله. ورجيلاتي ركابي عندي الركب، ركب بحال موف كل جهة عندي في الجسم ديالي فيها لون. المهم هنا الركب ديالي موف، ما عرفت بحال موف، وفيهم واحد الحبوب بحال النفط بونوفيت اللي كان ينوض فينا صغار، اقسم بالله ناض فيا باش خايمتنا يدوني يداويوني. هذا مشاو داوني للسوق كواو ليا، شدوه حرقوه، داكشي ولا ليا بحال الحرقة هكا، دار ليا داكشي هكا في هنا هكا بحال الحرقات باش يدوني. كان ديك الساعة كيشريو واحد الكنينيش ب2 دراهم، يدخلونا على الطبيب كيخرج ليا الدواء ولا يعطيني ال sirop الحلو ليموني، كنتي تشربيه تولي صحيحه. لا داوني على الكواي كواو ليا وداروا ليا حزام هنا، ما حزام زعما باش ما يبقاش يجيني، بخوا ليا فيه وداروا لي هنا. كانت لي جعرو شي كلب، اللي عضتو شي كلب ولا شي قنيه ولا نطحو شي خروف، كيديو للسوق، ديو عاد هذاك الرباكه، ما يديوش للطبيب. لا السوق راه بعد من الطبيب، الطبيب راه اجريه شدها جريه على البحر يوصل السبيطار، عندنا السبيطار قريب. كيديونا للسوق، اللي طاح في راسو، اللي قرصتو عقرب، تلوى عليه حنش، كيديو عند الرباكه، كيديروا ليه واحد الخويط قهوي كدفل فيه تف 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 وتحزموا ليه هنا. اللي جاتو السخانه كيدونا عند الرباكه. داكشي علاش حنا كبرنا مفافين. ما علينا، هذا توا نحيدوه نقيو le جسم، le face و le daddy ولي daddy le face manicure pédi. المهم هادشي اللي كنت باغا ندير، اقسم بالله اش كنت باغا ندير. او السنان، كنت باغا نصايب سناني ونحيد الحبوب، وهنا التصبغات ديال الوجه انهم يديروا ليا هذاك واحد بحال لازير كيحيد لك الحبوب وكيديروا الكولاجين. الكولاجين هادشي اللي كنت باغا ندير. اما ابر النضارة وداكشي انا ممكن نخاف منه. صافي هادشي اللي كنت باغا ندير صافي. والله القسم يا الدريات هادشي اللي كنت باغا ندير. انا عندي face، نقدر نعاود لكم اسراري، نعاود لكم كلشي على حياتي كلشي. شحال هذا راه كنت مليوطه، كنت كنعاود لهم اي حاجة عليا. والله القسم كتنصاو ويلي شحال دخلت في التيك توك ندور ونصور لهم ونقول لهم هاد شحال باغا ويلي امك. كنت مليوطه، ولكن دابا وليت شوية ما بقيتش كنعاود بزاف. وانا صريحه عندي نيشه، نقدر نقول لك غادا ندير هادي، ندير الثقب في عيني نديرهم، نقول لك ندير الخشم غادا نعمر، وندير ليه العمارة والزيادة نعمر فمي نعمرو بالبونج، نقول لك ما نعمرو، نقص من ودنيا نقول لك ما نقص. ولكن انا ربي خلقني هكا، الا عارفني انني زوينة، اي حاجة خلق لي عينيا كيتماشاو مع نيفي مع فمي، يعني وجهي ما عرفت واش مدايور ولا مكاور ولا عطى العمر ولا شي كيقول لي كراوي، لا بيضاوي الشكل، شي كيقول لي طويل، ولكن راه بيضاوي. ها دير هكا وهكا، شنو بيضاوي؟ ها ماشي طويل، طويل هو هك ودير هك واصل هنا، هو طويل. عندي بيضاوي الشكل. سيفيني خاصنا غير بحال هكا نحيدو غير العيوب ديال الحبوب ونديرو غير البوماده. دابا انا دايرة ال foundation وال concealer كايره وفر à joues وكحيله ورويسيله وماشطه الحجبان، صافي ما خاصنا حتى شي حاجة هكا وزوينين. الثقة في النفس في الغير في محلها. والله ماشي ضروري تديري التجميل، بالعكس بعض المرات كتمشي ديري التجميل يقدر يخربك، تقدر ديري شي تنقصي من نيفك ولا ديري شي حاجة تقدر تخربك وتخرجك ديري عملية اخرى، انت ما عرفتيش هذاك تقطعي شرايين وشي حاجة في الجسم ديالك ولا تهيجي شي حاجة في الجسم ديالك. وكيبقى فيا الحال فاش كنشوف الناس كيمشيو يدقوا الابر، داك الشيء غير كيدقوا ليهم تختخ، داك الشيء كيديروه في هذاك الشيء ديالهم، في داك الشيء. ما تقدرش ديري داك الشيء في الجسم ديالك ودقي واحد البراوات وداك الشيء كي تختخ لك. حنا عندنا داك الشيء متختخ، خاصها ناكلو غلاض دار تختخ لينا. والله انا ما كنبغيش، ما بغيتش الدريات، اقسم بالله ما بغيتش نغلاض على حاجة وحده. c'est عندي les points كي تيشارجي كيولي داكشي ما ني با. شوفوا ميمي، شوفوا ال forme ديال ميمي، تعلموا من ميمي. شوفوا ميمي تبارك الله في الميريكان تبارك الله، شوفوا la taille ديالها يلا شحال ساعتها طالعه في 20. يلا شوفوا لي هوك، انا كنحماق على forme ميمي، نقولها لكم هوك الوحيدة en fiance في العالم كله اللي كنحماق على forme تها هي ميمي، وشخصيتها ضرب الدنيا بركله. هوك مزيويده وكمك داكشي مرسوم عندها الخط الوسطاني. عرفتي انا راه باغا نموت على كتكون عندك واحد الخط هوك الوسط، كيقولوا لها الفرقة. لا ماشي داكشي، هوك في السرير فاش كتلبسي كيبقى داير هكا مزومي la taille ديالك تماك. حيد عليا داكشي معرم وخارج وداكشي كتميق عند داكشي دير هكا وتي رقيقه هكا وعندك داك بوم بوم الله، عندك بوم بوم والكرش حنتاها. لا الرياضه شوفوا ميمي تبارك الله مليونير، راه قال لك المليونيرين راه كياخذوا داك الرقيقات sport بحال عارضة ازياء بلا حديد شي حديد. دخلنا عليكم بالله، واش عمرك شفتي شي مليونير واخدها big؟ عمركم شفتوا شي مليونير واخدها big؟ غير قولوا لي وجه الله، قلبوا في الجوجل دابا. انا راه مليونير، زوجة المليونير، هانت كنا داوين عليه. هانت شوف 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 شوف، هادي c'est un la taille، هادي التي زوجة أغنى رجل. هنشوفوا زوجة أغنى رجل في العالم. طلعي لينا صبرا عند زوجة البليونير، المليونير، المليونير. اش نديرو زوجة المليونير؟ ما طلعش لي زوجة المليونير. ثم عطوني زوجة المليونير، ثم عطوني الطفونة، زوجات اللاعبين الكرة، زوجات لعاب، لا زوجات لاعبي الكرة القدم.